يا سوري يا قرن يا مقرن منك إلو، اسمعوني منيح. اول شي بعد لي قرونك من هون وسكر تمك لان ريحة زبالتكم خلقت الدنيا. أي سوري بيغلط مع اللبناني أو بالجيش اللبناني ما حيشوف شي طيب. وفرجوني بعد حدا يغلط بالجيش اللبناني. لا تخاف لا تخاف، والله والله ما نحكي على الجيش اللبناني. بعدين انت ليش محموق كتير؟ حس بحالك على الجيش جي جي. لا لا فصفصت فصفص نطلع دم للجيش. فش مثل الجيش. انا برايي انت وجيشك لبناني والشعبك لبناني كله جيبوا كيلو بزر وقعدوا فصفصوه على رواق، وبنعطيكم كان شيء تاني تفصفصوا. فوتناكن على بلدنا، شغلناكن، عطيناكن فرص، وما فيكن خير بالاخر طلع ما في خير. فوتناكن ونحن كمان فوتنا لكم الشغل على لبنان وعطيناكن، بس طلع ما منكن او فيكن خير. شو مصنوعين انتو، بشر ولا شي تاني؟ شكلكم من الاشياء التانية انتو، ليه هيك؟ نحن من الاشياء التانية. لك يا حبيبي، اذا انتو خليفتكم ما خليفة وطربكم القصيد جاد خليفة مع تغنية دخلت الجول. طبعا هذا الفيديو مو موجه لكل اللبنانيين، موجه للسيئين فيهم اللي هن عم يتحرشوا السوريين اللي بلبنان واللي عم بيحكوا على كل السوريين، ورسالة للشعب اللبناني الوسخ منهم بس، انه صرمية كل لاجئ سوري دايسة على راسكم وانتم مقهورين ومبعوصين من السوري لانه عم بيشتغل وبأسس حاله وما بيقعد مثلكم عطالين بطالين وراكدين ورا الاكل الهوا. وبنهاية الفيديو تحياتي لكم، والشعب السوري باقي ويتمدد، الله يقويكم. السلام عليكم.